عندي الام ديالي في المغرب ودائما خاصني نرسل ليها الفلوس، مع الصعوبات، الدراري، المدرسه، يعني ما كنقدرش. ولكن مع application ديال Sendwave طريقه سهلة ومضمونه وامنه. وليت نصيفط ليها فين ما كنت ومخرجه وليداتي يلعبوا حدايا في امان. application امنه وكيوصلوا فلوسك مضمونين. وصلتني بنيتي ديك الامانه، الله يرضي عليك يا بنيتي، الله يجعل ربي يحفظك، الله يرضي عليك. وصلتني بنيتي الامانه، وصلتني. وبهذه الطريقة كتكون الام ديالي توصلت بالامانة بدون مجهود، بدون ما نخرج. فين ما كنت يمكن لي نصيفط ليها بالليل، في ال week-end، في اي وقت من تليفوني. كذلك Sendwave ما كتنساكمش، كتديكم 10 اورو صيفطوها للمغرب لحبابكم كهديه. ما تغفريش لينا اخطاء، راه حنا انسان كنخطئوا. انا هنا ما تكونش قاسي معايا يا خالتي. وها يا ناري، وها الشوهه دايراها. واختي الا كانت شوهه، اختي علاش داخله انت عاد الشوهه؟ راه انت وليتي مشوهة. البنات ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى الحال كلشي مزيان، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ناشطين وفرحانين يا ربي. شكرا لكم الكويتات ديالي اللي داز عندي الخاص واللي سول فيا، ربي يحفظكم. وهادشي كتاب يعني ربي يشوف فيك كيوجهك، كيقدر يحيدك من واحد الشر. والمهم هذيك البلاصة اللي مشيت فيها عبد القاع كيشوف البارح، والله الا قال لك شوف سبحان الله قاع كيشوف، يعني مشيت المهم خدمات، شوف هو جالس كيخدم فيها كيقول لك والله ما بغات دير en marche والو، قال لك كطفى كدير كطفى. المهم داها واحد عندها شي بياسه شي فايو في شي حاجة هاش ما عندهاش الفورثه وقيله. هادشي اللي تيكتب ملي جا البارح كيقلب فيها، هادشي اللي كيخرج ليه غادي يديها نهار الخميس، عطاه سيتا تما الميكانيك ديالو صاحبو غيدير ليه l'ordinateur ويشوف شنو البياسه اللي خاصها، ماشي شي حاجة اللي. المهم هادشي ما كان. والطوموبيل الاخرى كما كتشوفوا راه تقصحات، خاصها ال phare، خاصها هادي. مشينا البارح في الليل كنقلبوا عليه في seconda mano، لقيناه ولقينا واحد عاوتاني في اليسار، ما لقيناش واحد، لقينا واحد تما قال لنا تنعطلو غادي ندوزو كاين. المهم وخاصها تصايب لان عندها ال révision في هذا الشهر، كلشي كيتجمع. قال لك واحد كتعقلي كتزيد الله. المهم ما علينا لان خاصها تصايب، فهمت. ايوا هادشي ما كان. الحمد لله من البارح كلشي تجمع، ولكن اللي كنضحك انا البارح واللي ضحكني هو ديك القرعة ديال الزيت اللي تكب، بحال كما قلت لعبد الله يقول لي غادي يقول لك الله هو الزيت ولا الطوموبيل في هذا الوقت هادي. ايوا هادشي ما كان والله الا كلشي البارح الحمد لله على كل شيء، والله الا الحمد لله على كل شيء. كيجيك واحد النهار سبحان الله، ولكن الا فشلتي راه غادا تغلبي. اللهم جاتك شي حاجة كتكملي عادي بحال ما كاين والو، ماشي بحال ما كاين، كاين، ولكن اش غديري؟ انت تازمتي بكيتي، اش غديري؟ عادي نكمل النهار كما هو، كما شفتو غادي اللي ليها كما جا. هادشي ما كان الحمد لله على كل شيء. لن يصيب الا ما كتب الله لنا. المهم ما علينا، وصلتني واحد الحاجة اليوم غادي نشارك معكم. كتقول لي البنات شاركي معنا ملي كتشري هذه، ملي كتشري هذه، من المغرب، من هناك. الناس اللي كنتعامل معاهم لا اشهار ولا والو، كنقول لكم كنشارك معكم ما اشهار، ما ملي كيكون اشهار راه باين، mais انا كنشارك معكم حاجات بسيطة منين خديتهم. اللي كيبغي راه كيدخل عندي وكنعطيه النمرة بكل تواضع، ماشي مشكل. وهذيك النهار واحد السيدة ما عرفتش شكون، سبحان الله كنت ما عرفتش شنو كنت درت ودخلات عندي، قالت لي اختي راه الناس دازوا عندك بزاف، شحال طلبي لي ديال الثمن الاشهار؟ قلت لها شوفي انا من الاول ما دايراش اشهار، انا كنشارك مع الناس ديالي الحوايج اللي كيجيوني كنشاركوا معاهم صافي. سولوني السيدة كنعطيهم عادي، قلت لها بالعكس كنصور النمرة ديالك اللي جا كندير لها copier coller عادي اختي ما كندير. قالت لي راه حيت كيتسمى اشهار ودازوا عندي الناس بارك الله فيك. قلت لها مرة اخرى ان شاء الله ندير لك اشهار ويكون هذيك الساعة اشهار على حقه وطريقه. هادشي ما كان. المهم ايوا خوتي البنات اللي حطيت الفيديو البارح حتى انا راه ما ديتهاش فيها خوتي حتى دخلت دابا كنت المهم من نهار مشى راجلي يخدم نهار كامل تما وكنت لابسه داك التريكو. يا خوتي اش درتي ليا؟ ها هي ناري يا خوتي عاد كيسي عليا، عاد كيسي عليا خوتي، ها هي ناري ما نخطئوش، بعد مرات ما نخطئوش زعما ما تغفريش ليا، وهي ناري يا اختي مسامحة راه ربي وكيغفر اختي عاد البشر. وانا ما ديتهاش انا في المونتاج والله ما ديتها في التريكو، كنشوفها في يديا وفي الماكلة اللي كنصايب. ايوا خوتي هو هذاك السروال اختي، هذاك السروال راه ما مزيرش اختي، هذاك راه مفضفض اختي، هذاك راه شاري ليا عبد الله، قال لك ما تلبسيش ليا السراول الاخرين slim لبسي هذا، هذاك راه الذوق ديالو اختي، هذاك راه ما مزيرش راه مفضفض اختي، اش مزير اش من السروال. التريكو لاحظتو شوية ايوا ما ديتش اختي ما عجبت، سمحي لي اختي، يا ويلي ما تسمحيش لينا، ما تغفريش لينا اخطاء، راه حنا انسان كنخطئوا. انا هنا ما تكونش قاسي معايا يا خوتي. وها يا ناري، وها الشوهه دايراها. واختي الا كانت شوهه، اختي علاش داخله انت عاد الشوهه؟ راه انت وليتي مشوهة. وراني قلت لك في ال commentaire اش داخله عند الناس مشوهين، انا الناس مشوهين ما ندخلش عندهم. اذا كتعجبك الشوهه مرحبا بك اختي معنا في الشوهه. اي والله ما تغفروش زعما البشر، ما خطا، كنوقعوا في اخطاء. اعتذر اختي الا كان الفيديو ولا انا واخا ما بانش ليا شي حاجة، ولكن الا بان لك ما موافقش هذاك سمحي لينا خايتي والله العلي العظيم، ما تقلقيش لينا وما ديروش. ولكن ملي تشوفي انه ولا قلت هاد ال youtubers ولاو كلهم شوها، اذا علاش داخله كتفرجي في اليوتيوب؟ علاش داخله عندهم كتفرجي فيهم؟ انا بعدا شي محتوى ما كيعجبنيش، شي شوها وشي ماشي من مستواي، والله ما ندخل لي اختي والله. اذا دخلت لي اذا عجبني باش غتقنعيني، مادام كتدخلي لحاجة وكتعطيها وقتك وكتكتبي لها commentaire وكلشي وتعطيها واحد الوقت commentaire من commentaire الا وعجبك. انا الحاجة ما عجبانيش ما كندخلش ليها وما نكتبش وما نديرش، نجيك الصراحة هادشي ما. المهم اجي هات كيسعي يا اختي، لا غلطت ما تهجميش عليا يا ويلي، ما تهجميش عليا هجوم. قولي لي خالتي ودوزي عندي الخاص، ها هما البنات كيدوزو اي حاجة دوزو عندي الخاص، تحياتي ليهم. واحد النهار كاين اللي ما داهاش شي جوج ولا ثلاثة اللي ردوا البال في واحد الحاجة، يلاه ايوا ودازو عندي الخاص، تحياتي ليهم من هنا. قلت لهم والله ما ديتها فيها، قلت لك اسماء بقاي في المونتاج تردي البال، قلت لها دابا في المونتاج عينيا في الماكلة ولا ما كيكون درت شي روتين ولا هادي، فهمتي؟ المهم ما داو ما جابوا شي ثلاثة، قلت لك اللي دازو عندي الخاص، تحياتي ليهم. ما نقولش لكم دابا باش ما تمشيوش تبرقوا. البنت الاخرى قالت لي وحده عاوتاني قالت لي اسماء شفتي قلتي راجلي مشى يخدم وهو كيشخر حداك. نقول لكم واحد الحاجة، انا كنمونطي في الليل فهمتي، ملي كنتكا فهمتي، ايوا قالت لي ما فهمتش اختي راجلي كيشخر جالس ناعس حداك كيشخر. راه الفيديو كنصوروه ولكن المونتاج اختي راه ما كنديرو حتى الليل، ما كنساليش. راه المونتاج خصك تكوني جالسة، حتى المونتاج شحال كياخذ لك الوقت، يعني خاصك ساعة ونص ساعتين ديال المونتاج. يعني انا في الليل ملي كنعس الدراري عاد كنمشي. ايوا اختي اش غندير، راجلي كيشخر اختي قابله عيش خير وولفتو في الاول. نجيك صراحة شي في الاول والشخير كان كيضرني في الراس والله، الا كان كيقول لي تنبقى نعيط ليه عاود يدير، ولكن هو كيشخر اش غندير ليه؟ ايوا كله حتى واحد ما فاتو، كله عنده الاولى ديالو. المهم كيشخر هو في الليل كيشخر. قالت لك اخالتي شفتو ناعس حدا بنتي كتقولي راجلي مشى حدا كيشخر. اختي اش غادي ندير والله العلي العظيم. قبلوا عليا خالتي، هذه هي انا ولفت الشخير ديالو بناتي تا هو ولف. عرفتي في الليل يا البنات ملي نوض نبغي ندير شي حاجة في الليل ولا هذه ويكون كيشخر يا والدار، عرفتي على ما تشكاوش الجيران، عرفتي الدار ثقيل وكتسمعي الشخير بحال شي تراكتور. عرفتي كنقول لك كيموت في الضحك. شي نهار تشكى شي جاره دابا تشوف، عرفتي هو كيشخر، ولكن انا ولفته سبحان الله صافي ولا عندي عادي. نقول لك في الاول اما دابا عادي والله يا اختي. لا الدراري كلشي ولفوا، عبد الله كيشخر الحمد لله، الشخير ماشي عيب ماشي هادي الحمد لله، كل عنده قلت لك شي défaut. حتى انا فيا التجعويق، فيا سميتو، فيا الهضرة بالجهد، يعني كل واحد وعنده واحد défaut. ما تقوليش ليا لا انا راه كاملة مكموله، الحمد لله ربي مكملنا من كلشي، ولكن ضروري كتكون شي حاجة. اختي هادشي ما كان الله قبل علينا اختي، مرة اخرى نبقى نقول ليه فيق بلاتي تنمونطي، وراه كنتعطل انا في المونتاج والله. المهم الكبيدات شوفوا شنو خيتي، شنو وصل لي خيتي. شوفوا هذه بيجامه يا خويتي، هذه بيجامه ديالها تسنيتي. نقول لكم عاد ما خديت السيد، ها انت خويتي هذه طويلة خيتي، ها انا اختي عم تكوني على راحتك، انا لبست لك الطويلة اختي. هذاك التريكو اختي عقدك، شوف زوينة البنات ياك فنه. هاد السيدة كاينه هنا في اسبانيا، فيما كنتي البنات اللي كنحط لكم فيما كنتي يوصلكم اي حاجة غتوصلكم حتى للدار ديالكم. انت تواصلي معها في الواتساب وشنو بغيتي وعطي l'adresse ديالك. لا ماشي ديالك هذه، سير تلعب. ايوا هذه حتى هي حمقاتني البنات في هذا اللون. واه يلا اسكت ديالك، هذه بديالها للبنات. اسكت ماما، 3 pièces. ها هي سير يلا سير، هانت هادي 3 pièces غنلبسهم ليكم يا خوتي باش تشوفوا. واخ غنلبسهم ليكم. هادي شد هكا، سير جيب الكامه ديالي، سير جيب في الكامه ديالي راه كاينه واحد سميتو، سير جيبها نتلفو. بقاي تقلبي معاها ايه بالعاني بقاي. وهادو واحد 2 pièces. ديال السروال وديالو غادي يعجبوكم. شفتوا فنين بديالو، انا غنلبسهم لكم وتشوفوهم، واللي بغا راه غنعطيه ولا نخلي لكم نمره في صندوق الوصف. دائما الا حطيت شي حاجة وكتسولوني فين خديتو هذاك الشيء، دخلوا لصندوق الوصف كتلقاو كلشي. واخا عرفتوا شنو صندوق الوصف. المهم هانتي انا غادي نوريكم كي غادا تجيني، غنلبسها لكم وشوفوا قولوا لي كي جات. واخا لتحت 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 الكامل لتحت، قلبي معاها وتعطلي ايه. المهم شفتوا هذه 3 pièces حتى هي كانت عجباتني. شفتوا هادو اللي كنخلي لكم راه لاحظتوها من شحال، هادو اللي كنخلي لكم نفس النوامر، الناس اللي كنتقدم لها. هذه حسنه كاينه هنا في وين واقيلا ولا ما عرفتي، كنتقدى لا هك هك هنا كاينه، سير هك كنتقدى من عندها دائما. هادو البنات كتخصني شي حاجة كنقول لها شنو عندك، ولا كنشوف خطه شي حاجة نقول لها خلي ليا. وهذه حتى هي خايتي سخونة، واخا الدار ديما سخونة ما بارداش اخايتي. اش كنلبس ال peignoir اش لاحظتوا البنات كاينش البرد. انا غنلبس لكم هادشي وشوفوا. والمهم هادشي ما كان فيدا، خليتكم واخا انا جاي خليت لكم الراحة وما تقلقوش الا غلطت في شي فيديو ولا هادي كنت غالطه وما ديتهاش وهادي ماشي مشكل، دوزي عندي الخاص وقولي لي وهادي، وبكل تواضع انا ما كتقلق حتى شي حد، واعتذر الا كنت قلقكم الفيديو ديالي ولا ما كنتش كتعجبك كاع ما تدخليش عندي انايا. هادشي ما كان. اجي غنمشي نعطيه الروبه ديالو راه هي لتحت. يلا خليت لكم الراحة، انا غنلبس لكم هادو وشوفوا كي جاو. صافي شوفوا تنساوش ديروا لي like و partage الفيديو و commentaire زوين بحالكم الزوينات، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وهادشي ما كان، وكنحماق عليكم دابا، وخلي كيقول لي كلام خايب ولا كل كنحماق عليكم كاملين. صافي مادام دخلتي عندي كتبتي لي الا وامك. يلا عليكم.